tamam mı? Bir, iki, üç. صباح الخير حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. احنا نزلنا، فطرنا الحمد لله مع الوليدات، الحمد لله ارتاحينا، دوزنا نعسنا مزيان زعما اليوم. ايوا، ومن بعد نطلعوا نبدلوا حويجاتنا ونمشيو للبحر ان شاء الله. نمشيو للبحر ان شاء الله. نتمنى نتوما تكونوا بخير وعلى خير، وما تنساوش تبقوا معنا حتى تشوفوا الفيديو ديال اليوم. متاكده غيعجبكم بزاف بزاف، وفيه شي حويجات اللي طلبتوهم مني انني نعطيكم معلومات عليهم. ويلا، وكذلك البلاج اللي غنمشيو ليه ان شاء الله حتى هويا غيعجبكم بزاف متاكده. يلا بسم الله على بركه الله. انا نطلع نبدل حوايجي ونبدل لوليداتي ونتلاقاو فيما بعد. وتبدا تجهيزاتنا للبحر. صورت لكم هنا البوركيني ديالي، هذا ديال البحر، المايو المايو ديال المحجبات ديال البحر. المهم متكون من 4 اكثر، يعني من 5 القطع تقريبا، حتى اكثر من 5، يعني من 6. كاينين كاين السروال ديالو بهذا الشكل، ها هو طويل، وكاين الفوق ديالو بهذا الشكل. هذا ما عرفتش واش كيبان لكم بلاتي، بهذا الشكل، وطويل حتى عند الركبه، يعني حتى فايت الركبه لتحت. وكاين هذا البوني ديالو اللي هو هذا، نوريه لكم. البوني داير بحال هاد الشكل، بحال هاد الشكل زعما من هنايا من القدام، ومن بعد كدير من تحت منه واحد البوني واحد اخر كيغطي العنق. وكاينه هاد الفوق ديالو، هذا داير بحال الشكل ديال العبايه ونازل حتى لتحت. بالنسبه للبنات اللي شافوه في الانستغرام وطلبوا مني انني نصور نصور لهم يعني لي ديتاي ديالو. هذا هو الشكل ديالو. المهم هذه لبسه وحده طويله كتجي من فوق منه، انتم كيف ما كتشوفوا راه بحال توبها داير بحال هكا، كتجي من فوق من المايو حتى لتحت، يعني ما تحتاجيش تلبسي من فوق منه شي حاجه واحده اخرى. زائد انه كاينين معاه دو بياس، يعني دو بياس ديال الداخل، كتلبسيهم من تحت منه، كتلبسي عليهم المايو، يعني كتلبسي عليهم البوركيني، ومن بعد تلبسي عليهم هاد اللبسه هادي باش ما تحتاجي تزيدي حتى شي حاجه من فوق المايو حتى كتبغي تدخلي للبحر وتحيديها. وهذا المايو ديال جنيد هذا المايو ديال جنيد. المهم بقاو معنا ونشوفوا الوجهه فين غتكون ان شاء الله. بالنسبه للمايو، بزاف البنات سولوني على الماركه ديالو. خديته من هاد الماركه هادي البنات، ها هي راه كاين حسابهم في الانستغرام، تقدروا تتبعوهم. رمسة وقيلا الا ما خفت نكذب، رمسة مايو. راه كاين الحساب ديالهم في الانستغرام، كاين عندهم موديلات مختلفين، وكاين عندهم بزاف د الحوايج. يعني بالنسبه للثمن ديال المايو، هاد القطع يعني هذا وهذا 2 3 زائد 2 قطع اخرين ديال داخل، يعني 5 القطع ب 300 ليره. وهذه بوحدها كتاخديها بوحدها. هذه الثمن ديالها بالضبط ما عقلتش عليها. المهم هي طقم معاهم، ولكن كتاخديها بوحدها اختياريه بالنسبه اللي بغاها واللي ما بغاهاش. هذا مكاني، وابقوا معنا حتى الاخر ان شاء الله، ونتمنى نكون فدتكم بالنسبه للبوركيني. معلومات على البوركيني اللي سولتوني عليهم بالنسبه للبنات اللي شافوه في الانستغرام. ودابا لبسنا حويجاتنا وغاديين للبحر ان شاء الله. يلا بسم الله على بركه الله. ها هو البحر، بحال فين كيفكركم هنايا. اللي ما عارف الطريق كيسول البلاصه هذه كتفكرني باكادير. الناس ديال اكادير غيعرفوا علاش كتفكرني، حيت بعد النزلات ديال اكادير وفله والمنظر ديال البحر.
هذه هي منطقة البحر الميت. شوفوا لي باراشيتات في السماء، نتوما شوفوا هادو اللي جايين هنا نازلين. المهم منظر زويون. كيتلاحوا من هذاك الجبل اللي تما الفوق وها نازلين. كينزلوا في هذه البلاصه هذه. المهم هذه هي منطقه البحر الميت. عرفتوا واش البحر فعلا ميت ولا عايش نيت. هانتوما كيف ما كتشوفوا كل شيء عامر بالباراشيت. المهم حنايا ما غنجلسوش في هذه البلاصه هذه لانها ما مناسباش لينا، يعني البلاج ديالها ما مناسبناش. غنمشيو لواحد البلاج اخر سميتو كومبورنو، غنمشيو ليه ان شاء الله وتمايا نعاود نصور لكم. تما قالوا لنا داك البلاج هو اللي ولكن كاينين فيه الناس اللي شويه هذا شويه من يعني الناس المحجبين والناس اللي ما كاينش فيه المايوات بزاف، يعني هادشي اللي بغيت نقول لكم. المهم انتم نصور لكم هذا المنظر هذا، تشوفوا هادو حمقوني صراحه بزاف، ما كرهتش نجربه. اوه انتم هادو كلهم جايين نازلين، راهو داك الجبل اللي الفوق لهيه من تما كينزلوا كيتلاحوا وكيجيو جايين. وكيف قلت لكم الخضر والبحر في نفس البلاصه، في نفس المنطقه، يعني في نفس المكان، كيعطي واحد شكل زوين سبحان الله. يلا بقاو معايا، مع كاين الترافيك شويه، انا نزلت وخليتهم هما غاديين وخليتهم هما غاديين بالطوموبيل، ما عرفتهمش كاع فين وصلوا. المهم انا نمشي نلحق عليهم كنوصلوا للبحر الاخر ونصوروا لكم. وصلنا للبلاج هذا، شويه كيبان يعني على الاقل ما مخلطش بزاف، حيت هذا الدخله ليه بالفلوس ماشي بزاف، شي 25 ليره. المهم كيدخلوا ليه الناس اللي جايين بالطوموبيلات. هانتوما الناس لابسين الحشمه هنايا، لابسين حوايج ديال المحجبات يعني. حتى الا جيتوا اليوم واش معكم اللباس ديال البحر تقدروا تاخذوه. بالنسبه للناس المحجبات هو اللباس ديالهم كاينين يعني، وحتى داك ديال الدراري الصغار ولا هذا كلشي كاين متوفر. بطبيعه الحال الاثمنه ما عرفتهم شي. Evet çok güzel değil mi? Evet köpek. جينا للبحر ما شاء الله كيف ما قالوا صراحة غزال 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 بزاف. شوفوا شحال نقي وشحال رائع كيبان غزال. صورت لكم هذه البلاصة هذه اللي خاوية، ما بغيتش صراحة نصور الناس ولكن ما عامرش بزاف يعني ما مزاحمش الناس، كل واحد بحاله، ماشي كيف قبيله البحر اللي كنا فيه قبيله كان عامر بزاف بزاف. وكيف قلت لكم هنا الطبيعه في هذا الشيء والبحر يا سلام. ان شاء الله الا جيتوا لهذا الجهه، هذا البحر هذا سميتو كومبورنو واقيلا الا باقا نعقل. المهم هو هذا. وانتهت رحلتنا في البحر بسلام صراحة. زوين يعني، من بعد التجربة عجبنا بزاف، تنصحكم به، نقي وزوين حتى الناس اللي فيه نقيين. ونمشيو نقلبوا من ناكلو هو الاول، وديك الساعة نكملوا الرحلة ان شاء الله بكل تفاصيلها. ناكلوا شي حاجه. هادو كيبان عندهم داكشي زوين واقيلا. هاي تشري قرجاس. ها شوف الناس كيحطوا صبابطهم على برا عاد باش كيدخلوا لداخل. هو دايره بحال هذا الشكل من الداخل. المهم نشوف واش كاين عندهم. شي زوين شوفوا هنا الدخله
شري قريومس حيدنا صبابطنا حنا داخل داخل ما شاء الله منظر زوين، داكشي رائع. المهم ناكلو شي حاجه ونخرجو. الصورة ما دخلناش ليها مع الاسف لانها فيها الممنوعات بالنسبه للبنات اللي تيقلبوا على يعني ياكلوا في شي بلاصه نقيه وفي نفس الوقت ما يكونش فيها الكول. الريستورات في تركيا اللي ما فيهمش الكول كتكون مكتوبه فيهم هكا الفوق، يعني في الباب. انتم هذه راه مكتوبه فيها، هذه لقيناها هنا حداهم قريبه وجينا ليها الشريه. ووصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا وخديتم معلومات جديدة على هاد المناطق هذه اللي زرنا. حنا دوزنا وقيت زوين وعجبنا الحمد لله، الله يديمها نعمة يا ربي. والعقوبة لكم نتوما، واللي عطلة دابا نقول لي عطلة سعيدة، وبالنسبة للعيد كذلك عواشركم مبروكة مسعودة. حنا ان شاء الله نكملوا اياماتنا هنايا، وفين ما كانت شي حاجة جديدة راني غنتقاسمهم معكم ان شاء الله. وترقبوا الجديد في الفيديوهات الجايين، كاينين مناظر يا سلام كلهم غنوريهم لكم. السلام عليكم، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.